لا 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 أكيد. طب شو أنا بتعرفي شو؟ أنا بين حنين هي الوحيدة اللي قدرت تحمل من وجهي. شهد شهد ليش ما بتحكي؟ أنا شو ذنبي؟ أنا شو عملت لكم؟ لا والله والله أنا حاولت إني حطيت حالي محلك يا شكيت وزعلت وانقهرت والله ما أنا مليت بس أنا كمان ما أنزل أنا كمان انظلمت بعرف بس أنت ما رح تفهمي بس بحياتك كل ظالمون أنا عم بتقولي تقريرات ما أكيد إنه ضميري يكون مرتاح عندهم اسمعيني كتير منيح أنا ما بقى أشوف صورة وجهك بقى بحياتي بعد عن ريان تطلعي بتختفي حياتنا نهائياً